ماشي هذا في ال jeu هذا هو ثاني تاع السلاح وهذه. لا ما عنديش هذا، ما عنديش. كنت بديت طالع في يعني مقارنات. راني مثلا جبت على رمضان مازال ما.